ونحن بنتأمل انه الشيء اللي اتفقوا عليه الامريكان والروس مع سوريا ان الاسلحة الكيميائية تكون تحت اشراف الامم المتحدة. نشكر الله انه ما عملنا حرب جديدة، نشكر ربنا انه ما صار في مزيد من الخراب، مزيد من الضحايا، مزيد من النزوح.